على الحدود الجزائرية المغربية اللي راهي مغلوقة دوك مدة، شفنا هذيك الأم والجدة اللي محروقة ما قدرتش تشوف ولدها ولا ولد ولدها، ملي زاد ولد ولدها ما شافتوش. نعاودو نذكروا عادي نشوفوا. ادم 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 يا مسكينه هاي الشفرة ادم هاني مويله انا ما راح فينا راح شمال. الله يبارك. وليدك هذا الحاج. ولدي ما صارش الركبة باش يجي يعيد معانا، ومراته المغربية رجع مشى للمغرب الساكن. داك خدام يعطيوه غير شهر. قال لك نجي نعيد مع الوالدين، الساعة الركبة ما كاش، داك الوقت كيف اللون والحاسب والرشاوي والهم. مسكينه ورجع مشى مع الزوجة ديالو. الله يصلح القلوب، الله يجمع الشمل ان شاء الله. امين امين. الله يخليكم، الله يحفظكم. راه نصيره نصيره انا يما هاني ريان ريان يشوفنا مسكيني في ال portable، مازال ما يعرفناش هذاك الصغير. يشوفني في ال portable، يشوف غير في ال portable. رانا عاد مازال ما عاد الصغير، رجع مع عاد باش يجي يشوفنا. فيها الساعة ان شاء الله نرجعوا خيان. ما كانش ال réseau. شفتوا جده ما يعرفهاش، يعرفها في ال portable وهي حفيدها تعرف في ال portable. ولكن هذا ما يمنعش الجزائريين والمغاربة انهم يتلاقاو هكذا على بعيد ويفرحوا مع بعضهم، وهي صور جميلة ورائعة جدا، صور تاع الاخوة ما بين الشعبين، ويبينوا باللي الخطاب المسموم تاع العصابة واللي تروج له صحافة بودورو ويروجوا له الازلام الانذال ديالو ما حتى تاثير على الشعبين الجزائري والمغربي. شوف. نذكر بلي هذا الجانب المغربي، هذا جهة المغرب، ولما تشوف تقول راك في سيدي بلعباس وراك في وهران، يعني نفس النغمة نفس الأجواء. نزيد نكملو نشوفو من جهة تاع الجزائر. شفتو هذه الجهة طرف الجزائر، شفتو الغاشي واش كاين؟ الجزائريين هذو محرومين من عائلاتهم، من ولادهم، من خاوتهم. شوفوا واش داير فيهم ولد الحرام شرشابون والعسكر. شفتوا؟ شوفوا شحال كاينين. شوفوا. هاي تجي من بعيد الجزائر، دول نفس الشيء. شوف. درك هذا ماشي حرام، درك هذا ماشي حرام الشيء اللي دايرينو. ناس مساكن كل يوم ناس يجوا، كان يجوا حتى من بلاد قبايل، يجوا من الجزائر باش يوقف على هذاك في la frontière هذيك من بعيد، يسلموا على بعضهم، يعني في الواتساب يقولوا راني راح نجي ولا لا. شفتوا كيفاش؟ هذا ماشي منكر دايرينه في الشعب. الله لا يتربحهم. هذا واش نقولوا، ربي يقدر الخير بلادنا وربي يبعد عليها ولاد الحرام. السلام عليكم ورحمة الله. عشرية واحنا خرجنا بالسلمية، اعتقلوا قاع الزوالية كي قلنا لهم مدنية. يسقط يسقط حكم العسكر، تسقط.